لحد الان ما شفنا يوم خير، لا هي ولا اني. والله جديات، انت مو تدرين. حتى اليتنا اختلفوا علينا. حبيبي انا وياك ضد الزمن والناس. يا زمن والش كله راح، غير الشركة واحترقت، غير كل شيء راح. حسابي وطار. ايدي بايدك حبيبي وضد الدنيا كلها. حبيبتي يا ظلت بس ايدي وايدك، لا نوبي روحن دقعدي، لا ننشل دقعدي. والله وعلي نورين حبايب قلب، ادعونا بالخير، الله شاهد بس الخير ادعونا. يلا انا راح اسد ال live، خاف نموت، سلمونا. سده كافي؟ ها؟ والله قلبك قام يوجعني لا يصير شيء. يلا حبايب سلمونا. البس حزام الامان حتى من ندعم نبقى. نوبانا حتى الحزام ما لابس، اكيد هسه يمكن مليار. هسه اذا ما طلعت العقوبات علي اكثر من فلوس السيارة، المخالفات، انا ادري بنفسي والله من ابيع السيارة. حبيبي فلوس الغرفة نعطيه الغرامة ما عليك. يا فلوس الغرفة نعطيها، يخرب بيتك. يا فلوس الغرفة. ولا كان فكرت ابيع السيارة ونتزوج، خاف اروح ابيع السيارة والمرور يقول لي تعال هاي عليها غرامات اكثر من السيارة، اكثر من فلوس. العباس يصير شيء، انا اعرف حظي. حبيبي ما يصير، انا اريد اشوف اليوم شو يصير. ها هاي قعدت هنا انا ناس بتشادر من الباكر. انا ادري بنفسي راح يصير شيء. لا. النوب واقف على السريع، على الدول يا حبايب. هذه الشارع منا واحنا واقفين على الرصيف منا. اي مو خاف تجي سيارة بينا. لا. انا خايف يجي لوري يشوتنا بشلاق ينبتنا بالسماء، ولا بينا ولا بوقفتنا ولا بالشركة اللي رايحينها اللي احترقت. والله العظيم اقسم بالله نروح. والله انا ادري بروحي حبيبتي. والله ادري بروحي، انا اعرف. لا حبكي والله حبايب، انا ادري بنفسي. اقسم بالله انا من يوم الخطبت لحد الان ما شفنا يوم خير، لا هي ولا اني. والله جديات، انت مو تدري. شيرين قالت ماشي حبيبي تدلل. نشرت منشور بس نست الصوت. الشيخ قال اسمي محمود نجم السوداني. هي الجماعة المتابعين ركضوا على الانستغرام طلعوا حسابي محمود نجم عبد السوداني، هذا هو. اي هو هذا. طلعوا صوري طقوني على التيك توك، طشيت. ها اريد يطش براسه ولا غير قايل ليش لا تنشرين؟ غير قايل لا تنشرين، هذا شنو؟ طشيت تريد تطش براسك. والله قلت لها لا تنشرين. انفضحنا. المهم من انفضحنا قالوا حسابك صعد براسها، طار الحساب. لايك انا فقير ما ادري العالم حاطه عينه علي، والله ما ادري. الله شاهد طار الحساب، لا بيه ولا بالحساب ولا بالهاي. النوب حساب انا كان صاعد قبل ما تعيين بشرفك. بما انه يصير محمد الشياع السوداني يصير من عشيرة ريلي ابو يهالي، خلي احكي لكم خابر عليه. طق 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 طق. الو محمد الشياع السوداني. اي انا رجل محمود السوداني. اي والله شفت المناشده اللي سويتها صارت 20 مليون حتى للمريخ وصلت. اي هسه وديت لي محمود ابن عمك. اي فشنو هسه عندي وحده ثانية، عندنا كم شاب هنا مسكره بال live. اي والله ما عنده شغل. ها اي يعني اعطيهم خبر؟ ها ما يصفنون مثل ابو صابر. وراثه هاي وراثه. لا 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 شلون؟ لا لا سيادة الرئيس، لا مو هيك السالفة، لا. اي محمد الشياع السوداني تعطي تعيين للوادم لو لا؟ اثنين السؤال اثنين موجه لكم اثنيناتكم، شلون تعرف الجنازة زلمة ولا رجال؟ التابوت ابوي. ها؟ التابوت ابوي. اذا التابوت احمر يعني ولد، اذا هو شيء. وينكم الجنازة زلمة ولا رجال؟ ما ادري هو منو؟ الجنازة زلمة ولا رجال؟ منو هو؟ منو؟ الجنازة. منو؟ شلون تعرفها؟ منو مات؟ لا، شلون تعرفها؟ ها، شلون اعرفها؟ اي. من الاكل. لا تشبت. اعطينا المجال خلينا نصب. بالعادة قبل ما الرجال يحطون عليها بطانيه. ولك الزلمة نفسيته رجال. اسمه دا ياكل دا ياكل. هلا وهلوات، شلونك؟ الحمد لله زينة. كل ما تضوج احكي علي. ها، محمود بن عمي يمش مطر؟ اي والله، اليوم مطر من 9، مطرت الصبح ومطرت ب9، ومن 9 لحد هسه هي تمطر. انت من البصرة لا ناصرية؟ انتوا عايشين ببيت واحد؟ لا، بعدنا، انا ببيت خالي وهو ببيت اهله، بعدنا. اسم الله، دمك عسل، فدوى قلبكم. شنو رايكم بالحب من طرف واحد؟ مو ناجح، فاشل. ليش ببيت خالك؟ وين تردين نقعد؟ يما موتني، وين تردين نقعد؟ بالشارع؟ غير بيت خالي هنا. دخلت على اليوتيوب كتبت، ها طلعنا مقطع انا ومحمود. مهر الإعلامية هدى نص كيلو ذهب و77 مليار. والله صافني، ها 77 مليار ونص كيلو ذهب وياي. اسم الله الزهرة. رحت سألت خالتي، قلت يا خالة، قالت ها، قلت لها صدق انا المهر مالتي 77 مليار ونص كيلو ذهب؟ يلا صيت الغنى ولا صيت الفقر. والله والله كان صفنا شطولها.